الفيو رينج بيحدد مدى الرؤية الموجودة في البلان، وايه هي الاليمنتس اللي هتظهر معايا، والاليمنتس هتظهر بروجكتد ولا كات. في الفيو اللي قدامنا دلوقتي الفيو رينج بتاعه بيقول لي ان التوب رينج سكند فلور لكن على اوفست 2300، والبوتوم هو السكند فلور على اوفست 0. ده معناه ان البوتوم بتاعي هو السكند فلور. يبقى انا حاليا واقف على بعد 2300 من السكند فلور وباصص لتحت، وخط القطع بتاعي عند 1200 من السكند فلور. اللي بيظهر في البلان عندي كل الاليمنتس الكات بلان عدى فيها بلس كل الاليمنتس اللي ما بين كات بلان والبوتوم. يعني مثلا الشباك اللي موجود في البلان اللي قدامي، ايه اللي هيحصل لو طلعته فوق الكات لاين؟ لو طلعته فوق الكات لاين مش هيظهر معايا في البلان، لان احنا اتفقنا وقلنا الاليمنتس اللي بتظهر معايا في البلان اما كات اما بروجكتد. الكات هي الاليمنتس اللي عدى فيها كات بلان، البروجكتد هي الاليمنتس اللي محصوره ما بين الكات بلان والبوتوم. في حاله الريفلكتد سيلينج هلاحظ حاجه مهمه جدا في الفيو رينج، ان الكات بلان دايما هو البوتوم، التوب بيكون ليفل اباف، وفي معظم الحالات ان التوب بيكون هو الفيو ديبس، لاني باخد عند خط القطع وبص لفوق. الريفلكتد سيلينج اللي قدامي لو خرجته بره خط القطع مش هيظهر معايا في البلان. نفس الحال بالنسبة للشباك، الشباك مش ظاهر معايا لأنه بره الفيو رينج. لو حركته ودخل جوه الفيو رينج بتاعي والكات بلان عدى منه، ده معناه انه هيظهر معايا في البلان.